بص، هو مفيش شك ان ميزة السرعة من اهم الاشياء اللي بتميز لاعب كرة القدم عن باقي اللعيبة، ولكن لو جينا نتكلم عن لاعب زي جاريث بيل فاكيد مش هنتكلم عن السرعة ونسكت، لانه بغض النظر عن مساهماته الدفاعية وتسجيله الاهداف فجاريث بيل يعد واحد من افضل اللعيبة اللي جت في تاريخ الدوري الانجليزي في تسجيل الكرات الثابتة من اكتر من مكان في الملعب، وده بقى اللي يخليه واحد من افضل لعيبة جيله. ما علينا. المهم جاريث بيل من مواليد ويلز سنة 89، بدايته بقى كانت في ناشئي نادي كارديف السيفل الويلزي، وبعد فترة بسيطة مع النادي يتم انتقاله في سنة 99 لناشئي نادي ساوثهامبتون، النادي اللي جاريث بيل اتدرج في مراحله لحد ما يتم تصعيده للفريق الأول سنة 2006، السنة اللي فيها مشاركات جاريث بيل بعض الدقائق في مباراة فريقه ضد نادي ميلول في الشامبيونشيب تخليه أصغر لاعب في تاريخ إنجلترا يشارك في مباريات رسمية بعد سوي وولكوت. ولكن بعيدا عن اي شيء، عشان نتكلم اكتر واقعيه، قصه جاريث بيل بدات في موسم 2006 2007، الموسم اللي فيه بيل شارك في 43 مباراه، وعلى الرغم من انه كان بيلعب باك شمال الا انه قدر يسجل 5 اهداف ويصنع 12. ولو انت شايف ان الارقام دي غريبه فاحب اقول لك ال5 اهداف اللي سجلهم منهم 4 اهداف من كرات ثابته، يعني اللاعب اللي عنده 17 سنه وبيلعب باك شمال صنع لك 12 هدف وسجل لك 4 فاولات، وخد بالك كل ده في سنه اولى له في الدوري الانجليزي. ما علينا. المهم نتيجه الكلام ده انه يكون افضل لاعب شاب، وبعدها بايام نادي توتنهام يقدم عرض له بما يقرب من 15 مليون يورو، وفعلا تتم الصفقه وموسم 2007 يكون الاول له، الموسم اللي كان فيه جاريث بيل بيقدم اداء افضل بقى وتسجيل اهداف في فولهام وارسنال. وهوب مع بدايه شهر ديسمبر يجي فابريس مومبا لاعب بيرمنجهام يدخل عليه بشكل عنيف، والنتيجه ان جاريث بيل يخرج مصاب، وبعدها يتم تاكيد ان الاصابه وصلت لربطه الكاحل واللي بيها هيكون في تدخل جراحي، وطبعا الكلام ده نتيجته ان يكون موسم جاريث بيل انتهى. ولكن من حسن الحظ بقى ان اسمه يكون موجود وسط اسامي المتواجدين بكاس الرابطه مع توتنهام. ما علينا. المهم فعلا تكون عوده جاريث بيل مع بدايه موسم 2008 2009، الموسم اللي فيه جاريث بيل شارك في 30 مباراه باداء اقل بكتير من الاول، لدرجه انه ما يعملش شيء في الموسم كله غير انه يصنع 3 اهداف. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه جاريث بيل شارك في 34 مباراه، وعلى الرغم من اصابته في الركبه اللي تسببت في غيابه شهرين الا انه قدر يصنع 11 هدف ويسجل 3، وساعتها يكون افضل لاعب شاب في توتنهام. وده بقى اللي اكد لنا ان كان في تطور ملحوظ في مستواه. ولكن لو اتكلمنا عن التطور الحقيقي فبالتاكيد هيكون في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه جاريث بيل شارك في 41 مباراه سجل فيهم 11 هدف وصنع 10، واللي بيهم مش بس يكون احد اسباب وصول توتنهام للمركز الخامس، لا ده كمان يكون افضل لاعب شاب في توتنهام للمره الثانيه على التوالي، بالاضافه ان يكون لاعب الموسم في ويلز. لا ومش بس كده، لا ده كمان على الرغم من خروج توتنهام من دور الثمانيه في دوري الابطال الا انه يكون موجود في التشكيله المثاليه للبطوله، وده جميل وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي اغلبه جاريث بيل كان بيلعب خط وسط، والحقيقه بقى انه كان بيقدم اداء مذهل لدرجه انه شارك في 42 مباراه سجل فيهم 13 هدف وصنع 17، يعني مشارك في 30 هدف في 42 مباراه، وطبعا بيهم يكون من اهم اسباب وصول توتنهام للمركز الرابع اللي خسر المركز الثالث بفارق نقطه وحيده عن ارسنال. ولكن لو اتكلمنا عن مستوى جاريث بيل فاحب اقول لك ان بلغه الكوره كده انه كان خلاص استوى، ومستقبله لو ما كانش فيه اصابات هيكون في حته تانية. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه جاريث بيل شارك في 44 مباراه سجل فيهم 26 هدف وصنع 15. ايوه زي ما سمعت كده، صاحب ال 23 عام اللي كان بيلعب باك شمال من سنتين قدر يسجل 41 هدف في 44 مباراه. وطبعا النتيجه للكلام ده انه يكون مش بس ثالث هدافين الدوري بعد فان بيرسي وسواريز، لا ده كمان يكون افضل لاعب شاب في الدوري الانجليزي ويكملها بلاعب الموسم في انجلترا، وده بقى انجاز ما اتحققش غير مرتين في تاريخ الدوري الانجليزي. وطبعا النتيجه للكلام ده هو عرض من ريال مدريد ب 91 مليون يورو مقابل التعاقد معاه، وفعلا تتم الصفقه، ولكن بعدها يتم تسريب القيمه الحقيقيه للصفقه واللي اتاكدت انها تجاوزت ال 100 مليون يورو، واللي بيه اصبح اغلى لاعب في التاريخ. ما علينا. المهم تتم الصفقه وموسم 2013 2014 يكون الاول له مع الريال، الموسم اللي فيه تم اكتشاف جاريث بيل في مركز الجناح الايمن، وفعلا الحقيقه كان اكتشاف لدرجه انه شارك ساعتها في 44 مباراه سجل فيهم 22 هدف وصنع 19، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب فوز الريال بكاس ملك اسبانيا. وده طبعا مش لانه صنع هدف في الفوز على اسبانيول واتلتيكو مدريد، لا ده كمان عشان تألقه في مباراه النهائي في المباراه الاشهر في تاريخ جاريث بيل واللي كان فيها استمر التعادل لحد الدقيقه 85، وتحديدا لما جاريث بيل يقرر يتدخل ويسجل احد اهم اهدافه في تاريخه وهو هدف الفوز على برشلونه، واللي بيه يتوج ريال مدريد بكاس اسبانيا لتاني مره على مدار 18 سنه. وده بقى مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو اداء جاريث بيل في دوري الابطال، البطوله اللي فيها جاريث بيل سجل ضد اليوفي وجالاتا سراي، بالاضافه انه سجل في الفوز على شالكا ودورتموند، واللي بيها يستمر ريال مدريد لحد مواجهه اتلتيكو في النهائي في المباراه الاشهر في القرن الحديث، وتحديدا لما المباراه استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 93 وبوم رأسيه سيرجيو راموس اللي بيها المباراه تروح للاكسترا تايم، عشان بعدها مع بدايه الشوط الثاني من الاكسترا تايم يدخل جاريث بيل يسجل هدف التقدم، وبعدها مارسيلو
مارسيلو وكريستيانو ياكدوا على تتويج الريال باللقب الغائب منذ هدف زيدان التاريخي في ليفركوزن. وساعتها بقى جاريث بيل يكون موجود في التشكيله المثاليه للبطوله، بالاضافه انه مش بس كان لاعب الموسم في ويلز، لا ده كمان يكون اول لاعب في تاريخ ويلز يسجل في نهائي دوري الابطال، وطبعا اللي بيهم يكتمل الموسم الاعظم في تاريخ جاريث بيل. عشان بقى بعد العظمه دي جاريث بيل يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 47 مباراه ويسجل 17 هدف ويصنع 12، وساعتها بيل يبدا الموسم بصناعه هدف لرونالدو ضد اشبيليه في مباراه السوبر الاوروبي، وبعدها تسجيله هدفين في مباراتين كاس العالم يخلوه يكون واحد من اسباب فوز ريال بكاس العالم. ولكن بعدها لسوء الحظ ريال يخسر الدوري لصالح برشلونه والسوبر المحلي لصالح اتلتيكو مدريد. عشان بعدها بقى جاريث بيل يبدا الموسم الجديد بانه يقرر يعلي على نفسه بعد ما قدر يشارك في 31 مباراه يسجل فيهم 19 هدف ويصنع 14، يعني متسبب في عدد اهداف اكتر من عدد المباريات اللي شارك فيها، ودي تعتبر النسبه الاعلى له في موسم واحد على مدار مسيرته. وطبعا نتيجه للكلام ده انه يكون من اهم اسباب صعود الريال لمواجهه اتلتيكو مدريد في نهائي دوري الابطال، في المباراه اللي فيها جاريث بيل ما استناش اكتر من 15 دقيقه لصناعه الهدف الاول لراموس، ولكن بعدها كراسكو يسجل التعادل وتستمر المباراه لحد ركلات الترجيح. ولكن بعد ضياع خوان فران ركلته يدخل رونالدو يسجل الركله الاخيره واللي بيها يتوج الريال باللقب الحادي عشر في تاريخ الريال، والثاني لجاريث بيل اللي كان موجود في التشكيله المثاليه للبطوله. لا ومش بس كده، ده كمان بعدها ومع نهايه الموسم تجي له استدعاء للمنتخب في يورو 2016، البطوله اللي فيها تالق بيل يخليه واحد من اهم اسباب وصول ويلز قبل النهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل في اول 3 مباريات على التوالي واللي كان منهم هدفين ركلات ثابته، واللي بيهم يكون اول لاعب يسجل ركلتين حره في نسخه واحده من اليورو من سنه 92. وطبعا بعدها استمر المنتخب الويلزي لحد مواجهه البرتغال في قبل النهائي في المباراه اللي كانت صعبه جدا، ولكن ساعتها ثنائيه رونالدو وناني تحسم صعود البرتغال على حساب بيل وزملائه. عشان بقى بعد النهايه الصعبه دي بيل يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 26 مباراه ويسجل فيهم 9 اهداف ويصنع 5، وقله الارقام دي كانت بسبب اصاباته اللي كانت سبب في غيابه اكتر من 4 شهور عن الملاعب، ولكن ده ما يمنعش ان يكون له دور حتى لو كان بسيط في فوز الريال بالسوبر المحلي وكاس العالم للانديه والدوري، بالاضافه لاهم بطوله له في الموسم وهو دوري الابطال. ولكن لو حبينا نتكلم عن التفاصيل المهمه فاكيد هتكون في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه جاريث بيل شارك في 39 مباراه سجل فيهم 11 هدف وصنع 7، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب فوز الريال بالسوبر الاوروبي، وتحديدا بعد تسجيله هدف في الفوز على اليونايتد، وعلى نفس الخطى بعدها في كاس العالم تسجيله هدف ضد الجزيره الاماراتي يخليه واحد من اسباب صعود الريال لمواجهه جريميو في النهائي في المباراه اللي تسجيل فيها رونالدو هدف يكون سبب في تتويج الريال بكاس العالم للمره الثانيه على التوالي. وحتى بعد العوده لاسبانيا الريال يبدا الموسم المحلي بمواجهه برشلونه في السوبر المحلي في المواجهه اللي انتهت بنتيجه 5-1 بمجموع المباراتين، ولكن ساعتها جاريث بيل كان بديل في المباراه الاولى وعلى الدكه في المباراه الثانيه، فبالتالي بقى ما يسجلش ولا يصنع. وده بقى اللي يخلينا نروح لدوري الابطال، البطوله اللي تالق فيها جاريث بيل يخليه واحد من اسباب وصول الريال لمواجهه ليفربول في النهائي في المباراه اللي تالق فيها كاريوس حارس مرمى ليفربول يخليه واحد من اسباب تسجيل جاريث بيل هدفين في ثلاثيه الريال واللي بيها يتوج جاريث بيل للمره الرابعه بدوري الابطال مع الريال. ولكن على عكس المتوقع مع نهايه الموسم يتم رحيل رونالدو لليوفي، وده بقى كان بيشكل فرصه اكبر للمشاركه بالنسبه لجاريث بيل. ولكن الغريب بقى انه حصل له هبوط غريب في مستواه لدرجه انه شارك في 42 مباراه سجل فيهم 14 هدف ويصنع 7، والريال ساعتها يخسر السوبر المحلي والدوري وكاس ملك اسبانيا. ولكن الحسنه الوحيده في الموسم ده كانت تالق جاريث بيل في كاس العالم للانديه، البطوله اللي تسجيل فيها بيل 3 اهداف يخلوه هداف البطوله، وطبعا بالتالي يكون من اهم اسباب تتويج الريال بكاس العالم للمره الرابعه في تاريخه. ولكن على الجانب الاخر سوء مستوى بيل استمر لدرجه انه شارك في الموسم الجديد في 20 مباراه سجل فيهم 3 اهداف فقط وصنع 2، وحتى فوز الريال بالدوري والسوبر المحلي ما يكونش ليه دور فيهم، وده بقى اللي يخلي ريال مدريد يقبل طلب اعاره اللاعب لتوتنهام. وفعلا جاريث بيل يقضي معاهم موسم 2020 2021 بعوده لجزء كبير من مستواه لدرجه انه شارك في 34 مباراه سجل فيهم 16 هدف وصنع 3، وبعدها ومع نهايه الموسم يرجع الريال مصاب ويستمر في جو الاصابات ده لدرجه انه اتصاب 8 اصابات في الموسم ده، وطبعا نتيجه للكلام ده انه ما يشاركش غير في 10 مباريات بس ويسجل هدفين، وطبعا ما يكونش ليه دور في فوز الريال بالدوري، وحتى نسخه دوري الابطال الاعجازيه للريال يكون ملوش دور فيها لدرجه انه شارك 7 دقائق فقط طول البطوله. عشان بعدها ومع نهايه موسم 2021 2022 قرر الانتقال لنادي لوس انجلوس الامريكي، وعلى الرغم من انه وصل لسن 32 الا انه اتوجد بند في عقده ان احتماليه وجوده هتستمر ل3 سنين، ولكن اكيد كلنا عارفين ان وجوده في امريكا اساسا هدفه الاول والاساسي هو العائد المادي، وده بقى اللي اكد لنا انه من الصعب انه يضيف لتاريخه شيء جديد، وده بقى اللي ياخدنا لارقامه واللي تتمثل في المشاركه مع الانديه في 541 مباراه وتسجيل 184 هدف وصناعه 138، واللي فاز فيهم بالدوري والسوبر الاسباني 3 مرات لكل بطوله بالاضافه لفوزه بكاس اسبانيا وانجلترا، وطبعا ده غير تتويجه التاريخي بدوري الابطال 5 مرات بالاضافه لكاس العالم 4 مرات والسوبر الاوروبي 3 مرات، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 106 مباراه وتسجيل 39 هدف وصناعه 22، وطبعا لا ينسى انجازه التاريخي في وصول المنتخب الويلزي لقبل نهائي يورو 2016. وبس يا سيدي وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.